السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا الفيديو هذا غيكون فيديو تقديمي لقناة قصتي ستوري، وكنشكر كبير وكنتمنى هذا الفيديو هذا يوصل خصوصا للجمهور ديال خلي قصتي عبرة، بحكم انني تعرضت لواحد العملية ديال السرقة ومشى لي التليفون ديالي و la chaîne ديالي كانت في التليفون، ولكن ما قدرتش انني نرجع القناة ديالي. هذا اللي خلاني انني ندير قناة واحدة اخرى اللي هي دي قصي ستوري. كنتمنى الدعم ديالكم للقناة، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله في هذه القناة هذه نوصلوا عبر وحاجات وحدين اخرين يقدروا يستافدوا معنا الناس فيهم. كنشكركم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل ان شاء الله. وما تنسونيش من الدعم ديالكم، اللايكات ديالكم، الاشتراك في القناة، وكذلك تبارطاجيو المحتوى مع الأهل والأقرباء ديالكم، طبعا إذا كان المحتوى كيعجبكم. شكرا بزاف، وكنبغي نقول لكم السلام عليكم. قصتي ستوري.